ديفرت لاب هي شركة مصرية موجودة في الماركت من سنتين تقريبا. بتتميز بوجود تو لاين، اتسجل لنا تقريبا 30 منتج في الفترة الأخيرة. يعني يتواجد لشركة ديفرت لاب ما يقرب من 40 منتج في الماركت المصري خلال سنتين، وده يعتبر إنجاز كبير. أول لاين في النوتراسيوتيكال لاين. يمكن النوتراسيوتيكال هو ترند عالمي معروف في أمريكا وأوروبا، وللأسف في مصر والشرق الأوسط بيمثل 1%. بمعنى المعروف في مصر يا كبسول يا تابلت يا سيرم. لأول مرة يتواجد تابلت متغلفة من بره بريت شوجر كود التابلت عشان نتجنب بيها الميتاليك تيست والباد اوردر. عشان كده النوتراسيوتيكال أول من عرفها هو العالم ستيفن ديفليس، وقال أي مادة تستخدم كطعام أو جزء من طعام بيكون لها افيكاسي عالي بدون سايد افكت. عشان كده الترند بتاعنا في النوتراسيوتيكال ومنتجاتنا كلها من الفارافيروم والماتريكس عندما يكون العلاج متعة. النوتراسيوتيكال في الفارافيرو 27 الفيروبيلا هيكون ايرون للاطفال باذن الله، الاوكس فري بيمثل انتي اوكسيدنت، واخيرا الماتريكس ككالسيوم. زي ما قلت لحضراتكم في مصر والشرق الاوسط النوتراسيوتيكال بيمثل 1%، وباذن الله ان شاء الله شركه ديفرت لاب رائده في المجال ده. اول من زرع النوتراسيوتيكال في مصر دكتور حسين فرج، هو 18 سنه خبره، كان جي ام بتاع شركه اورجانون، اول مصري يمسك شركه اورجانون في الشرق الاوسط. بعد كده جه مصر 2006 اول من زرع الهيومن مينرال عن طريق فكره الكليشن او الهيم ايرون. بعد كده طور الفكره بقت فكره النوتراسيوتيكال ترند، بمعنى زي ما قلت لحضراتكم الفيرس بيس جلايسينيت. الكليشن جت فكرته اما لقوا الهيم ايرون الكبده واللحمه فيها ملايين وحدات من الامينو اسيد، فحملوا المينرال سواء ايرون او زنك او كبر على التوب جلايسين على الامينو اسيد. طب ايه الفكره في كده؟ ان انا هضمن ان الكميه كلها توتال ابزوربت، ثانيا هضمن نو سايد افكت كانها بتاكل كبده او لحمه او هيم ايرون او نون هيم ايرون بالظبط. ده فكره النوتراسيوتيكال وفكره الكليشن او الفيرس بيس جلايسينيت. طب ايه اللي بيمثلوا الفيرس بيس جلايسينيت في مصر؟ بيمثلوا الفارافيرو 27. يمكن من السبعينات لحد دلوقتي بيمثل اكتر من 90% من الماركت المصري السولت، الفيرس سلفيت والفيرس سومريت. كان دايما في سؤال بيطرح نفسه مع السولت، دايما حضراتكم بتمشوا من الهيماتينيك من الشهر الرابع من الحمل، في سي بي سي دايما بيتعمل في الشهر الثامن عشان الولاده. طول الفتره دي البيشنت بيستخدم هيماتينيك ما رفعش الهيموجلوبين بالنسبه المطلوبه، السايد افكت كان عالي، ممكن تكون وقفت الكورس مع نفسها، ونضطر في الاخر حل من الاثنين، يا اما انجكشن يا اما نقل دم عشان ما فيش حل ثاني. طب ايه اللي حصل؟ ليه الهيماتينيك ما رفعش الهيموجلوبين وليه السايد افكت كان عالي؟ كان بيوقع السؤال ده ايه اللي بيحصل جوه الهيومن بادي مع السولت. السولت كان اولا بيعدي على الاستومك، بيحصل تفاعل مع الكومبلكسنج ايجنت اللي هو التانيك اسيد اللي في الشاي، اوكزاليك اسيد في الفاكهه والخضروات، وفيتيت الموجود في العيش، بيفقد 80% من الكميه، وده اللي بيفسر ليه الهيماتينيك بيسبب بلاك ستول. بيعدي بعد كده وبيروح على الانتستين، بيحصل كومبيتيشن بين المينرال وبعضها. اشهر حاجه في الكومبيتيشن الايرون والكالسيوم، عشان كده لما يكونوا في كبسوله او روشته واحده لازم واحد الصبح وواحد بالليل. طب لو كان الكالسيوم والايرون مع بعض في كبسوله واحده او تابلت واحده هفصلهم ازاي؟ هي دي المشكله. للاسف من الاليمنتال ايرون 120 او 100 بيوصل 3 او 4 مللي جرام، والباقي كله بيسبب سايد افكت. ده اللي بيفسر الهيماتينيك بنمشي 6 شهور عليه ما رفعش الهيموجلوبين في الاخر. طب ايه الحل؟ ان انا ادي منتج اولا يعدي من الاستومك ما يحصلش تفاعل مع التانيك اسيد والاوكزاليك اسيد الموجود في الاكل، ثانيا يعدي مع الانتستين ما يحصلش كومبيتيشن بين الايرون والزنك والكبر. هو ده اللي قدر يعمل له فارافيرو 27، ان هو بيقدم الفيرس بيس جلايسينيت. اولا مش هيحصل تفاعل تماما مع الاكل، ثانيا هيحصل الكميه كلها كومبليت ابزوربت في الانتيروسايد 27 مللي جرام. حضراتكم تلاحظوا الكميه الموجوده في الفارافيرو اقل كميه ايرون ولكن اعلى كميه ايرون ابزوربت. كان تنافس الشركات في الاول على الكميه 350، لا الكميه دي قليله، وصلت كميه الايرون 567 مللي جرام. تعلى الكميه يعلى مع السايد افكت ويقل الافيكاسي. اذا مش الحل ان انا اعلي الكميه. بعد كده ظهر الفيرس بيس جلايسينيت في الفارافيرو 27، بس 27 مللي جرام كلهم توتال ابزوربت. عشان كده الفارافيرو بيرفع الهيموجلوبين من 2 ل 4 جرام في الشهر، الار بي سيز مليون ار بي سيز، والفيرتيل ليفل 140%. دايما اما كنا بنسمع من 2 ل 4 جرام مع اي هيماتينيك او اي اورال قبل كده ما بيحصلش الكلام ده. ده احيانا الانجكشن ما بيعملش الكلام ده. ليه؟ لان كان بيوصل في الاخر الانتيروسايت 3 او 4 مللي جرام.
طب انا بدل ما اوصل 3 4 مللي جرام وصلت ال 27 مللي جرام كلهم الانتيروسايد، اذا اتحت الفرصه للفارافيرو ان هو يعمل انكريز للهيموجلوبين. ثانيا السايد افكت اللي كان بتقابل البيشنت انا جنبتها لان الكميه كلها تقدر ابزوربت، عشان كده بيعمل انكريز في الهيموجلوبين من 2 ل 4 جرام. ثالثا واخر حاجه ان هو بيقدم كومبليت هيماتينيك فورمولا ايرون زنك كبر موليبدينم. البي كومبلكس كلها الفوليك اسيد والاسكوربيك اسيد وفيتامين اي. حضراتكم لو هتلاحظوا لو هو ايرون لوحده مش هيعمل انكريز في الهيموجلوبين بالنسبه المطلوبه، انا محتاج كومبليت هيماتينيك فورمولا تشتغل مع بعض. هو ده اللي قدر يقدمه الفارافيرو عشان يحصل ماتوريشن للاربسيز بنسبه مطلوبه. عشان كده احنا بنقدم 3 فورمات، ال 10 تابلت وال 20 تابلت وال 30 تابلت. ال 10 تابلت ب 19 جنيه، ال 20 تابلت ب 35 جنيه، واخيرا ال 30 تابلت ب 55 جنيه. انا مستعد مع حضراتكم لاي سؤال. انا كده خلصت وبشكر حضراتكم على الاستماع. شكرا حضراتكم. شكرا.